السلام عليكم. في هذا الفيديو أريد توضيح أن الرحلات الجوية خاصة بين بعض البلدان في جنوب خط الاستواء ليست منطقية على الكرة الأرضية. وأنا هنا لا أتحدث عن الهبوط الاضطراري الذي تطرقت له كثير من المواقع الأجنبية وكذلك العربية، والتي تتحدث عن الأرض المسطحة، مثل قناة على الفطرة وقناة رياليتي توداي وقناة ختلة وغيرها. وستجدون روابط هذه القنوات بالوصف أسفل الفيديو. ولكن أتحدث عن رحلات متكررة بين بعض مدن جنوب خط الاستواء تبين بطلان الكرة الأرضية. لنبدأ العمل. نقوم بفتح جوجل مابس كما ترون، ونختار مدينتين قريبتين من الجزء جنوب خط الاستواء، مثلا جنوب أفريقيا مدينة يوهانسبورغ. نقوم باختيار Directions ونختار مدينة أخرى قريبة قدر الإمكان، مثلا في أستراليا مدينة بيرث. كما نرى، قام جوجل مابس بخوارزميتها باختيار الرحلة المثالية ورسم خط بين المدينتين، وهو يعتبر الرحلة المثالية بين هاتين المدينتين بمثل هذا الخط الأزرق. لكن هل هناك رحلة جوية مباشرة من يوهانسبورغ إلى بيرث بمثل ما اقترحه علينا جوجل مابس؟ لنرى. هنا قمنا بفتح أحد مواقع السياحة وأدخلنا يوهانسبورغ وبيرث الوجهتين لرحلة جوية. نختار الأولى وهي بتوقف واحد. نختار هذه الرحلة، فليست هناك رحلة مباشرة بين يوهانسبورغ وبيرث، رغم أن المسافة بين المدينتين تعادل 8300 كيلومتر تقريبا. هل لأن الرحلة طويلة؟ لا، ليس هذا هو السبب. قد تكون هناك أسباب أخرى لعدم وجود رحلة مباشرة، لكن مثل هذه المسافة ليست هي سببا لعدم وجود رحلة مباشرة. هنا وجدنا هذه الرحلة وهي على الخطوط السنغافورية، وهناك توقف واحد فقط. نبدأ الإقلاع من يوهانسبورغ ثم تذهب إلى سنغافورة. لنرى هذا على الكرة، هل يعتبر الأمر منطقيا؟ طبعا هذا الخط الذي يقترح علينا جوجل مابس، وهي رحلة نموذجية، لكن هذه الرحلة لا توجد على أرض الواقع. فما وجدناه الآن هو توقف في سنغافورة، فننطلق من يوهانسبورغ إلى سنغافورة. هنا تقع سنغافورة. لماذا السفر من يوهانسبورغ إلى سنغافورة لإطالة مدة الرحلة؟ أليس من المنطق أن تنطلق الرحلة من يوهانسبورغ إلى بيرث مباشرة، أو يكون هناك توقف خلال الطريق مثل مدغشقر مثلا؟ ما سبب السفر من يوهانسبورغ إلى سنغافورة ومنه إلى بيرث؟ عندما ننتقل إلى خارطة الأرض المسطحة نعرف السبب. هذه إحدى خرائط الأرض المسطحة، وهي خريطة قديمة معدلة عن خريطة جليسون. وخريطة جليسون هي هذه الخارطة القديمة والتي أصدرت عام 1892 للميلاد، حيث نرى أن موقع القارات يختلف عما تعلمناه في المدارس. هذا هو القطب الشمالي في منتصف الخارطة، أما القطب الجنوبي فهو جدار يحيط بهذه الأرض، جدار جليدي يحيط بالأرض كاملة. إذن لا وجود لقطب جنوبي كما هو في الكرة الأرضية، وهذا يفسر عدم وجود رحلات عبر القطب الجنوبي. أما خريطة جليسونز المعدلة، وهي هذه الخارطة التي صدرت عام 1945 للميلاد، نلاحظ
تعديلا في أسماء المدن وتعديلات أخرى سياسية. تلاحظون هذه الخطوط الحمراء، كل هذه الخطوط هي رحلات جوية عسكرية، فكل خط يمثل رحلة جوية، فالخطوط هذه مرقمة بأرقام رحلات استطلاعية جوية حربية. كما نرى فإن الخطوط مستقيمة بين كل مدينة وأخرى. لنطبق المثال السابق بين يوهانسبورغ وبيرث بموقف في سنغافورة، والذي على الكرة الأرضية غير منطقي، لنرى على الأرض المسطحة كيف هي الرحلة. يوهانسبورغ إلى سنغافورة كموقف، وأنا لا أعترض على أن تكون الرحلة بأكثر من موقف، ليس بالضرورة أن تكون مباشرة، لذا سأتقبل الوضع. لكن هل المواقف منطقية على الكرة؟ ولماذا اختاروا سنغافورة؟ لنرى السبب. هنا نجد الخط الفاصل بين يوهانسبورغ وسنغافورة هو خط مستقيم منطقي على هذه الخارطة. الرحلة التالية بين سنغافورة وهدفنا مدينة بيرث في أستراليا. هل ترون هذه الرحلة؟ فإن سنغافورة في طريق الرحلة. على الخارطة المسطحة فإن الرحلة طويلة جدا، لذا هناك توقف، وكان التوقف في سنغافورة في نفس خط الرحلة. أما على الأرض الكروية فإن الرحلة يمكن أن تكون مباشرة دون توقف، فإن المسافة بين يوهانسبورغ وبيرث 8000 كيلومتر، وهذه مسافة ليست كبيرة جدا. فإذا قمنا بتفحص الرحلات اليومية مثل رحلة بين الدوحة وشيكاغو، وهي رحلة يومية شيكاغو إلى الدوحة في قطر، نلاحظ أن الرحلة تستغرق 13 ساعة حسب جوجل مابس، وأن المسافة بين شيكاغو والدوحة تعادل 11500 كيلومتر. رغم ذلك الرحلة لا تحتوي على أي توقف. كما نرى هنا هناك رحلة بلا توقف نون ستوب، وهي رحلة يومية. لكن عندما ننتقل إلى خريطة الأرض المسطحة فإننا نعرف السبب، فالرحلة ليست كما هي على كرة أرضية. الرحلة طويلة وتحتاج إلى توقف. نختار رحلة أخرى، وهذه المرة بين مدينتي دوربن في جنوب أفريقيا وسيدني في أستراليا. هذا المسار هو المسار النموذجي الذي تقترحه جوجل مابس عن طريق الخوارزمية، فنحن على كرة كما يقولون، فهذا هو المسار المثالي. المسافة التي تقطعها من دوربن إلى سيدني تعادل ما يقارب 12,000 كيلومتر. حسنا، لنبحث عن هذه الرحلة. رحلة كهذه لن تجدوها مباشرة إطلاقا. لنبحث هنا دوربن إلى سيدني ونضغط على البحث، تظهر لنا هذه النتائج. لنختار هذه النتيجة ذهابا عن طريق الخطوط الإماراتية وإيابا عن طريق الخطوط القطرية. لنضغط على ديل، تخرج معنا هذه النتيجة. الذهاب عن طريق الخطوط الإماراتية من دوربن إلى دبي، هنا أول موقف، ثم من دبي إلى طوكيو في اليابان، هذا الموقف الثاني، ثم من طوكيو إلى وجهتنا سيدني في أستراليا. إذن لدينا موقفان، موقف في دبي وموقف آخر في طوكيو. لنرى النتيجة على نموذج الكرة من دوربن إلى دبي، ثم من دبي إلى مدينة طوكيو، موقفنا الثاني، ثم من طوكيو إلى مدينة سيدني وهي الوجهة التي نريدها. هل مسار الرحلة هذه منطقي؟ أيهما أكثر منطقية؟ أن يكون المسار مباشرا من دوربن إلى سيدني،
أم أن تقطع ربع الكرة الأرضية حتى تصل إلى سيدني؟ انظروا إلى هذا المسار المضحك. طيب، لنطبق ذلك على خارطة الأرض المسطحة ونرى الفارق. عندنا مدينة دوربن إلى دبي، هذا المسار الأول، دوربن دبي، ثم من دبي إلى طوكيو، هنا طوكيو، المسار الثاني وهذا الموقف الثاني، ثم من طوكيو إلى سيدني بأستراليا والذي هو وجهتنا. هل ترون المسار كيف أنه منطقي وجميع المواقف تقع على نفس المسار، بينما على الكرة الأرضية لا يمت للواقع أو المنطق بأي صلة؟ لا تصدقوني وابحثوا بأنفسكم عن الرحلات. نختار مثالا آخر، رحلة بين نيوزيلندا وبالضبط من مدينة أوكلاند إلى مدينة يوهانسبورغ في جنوب أفريقيا كما هو في جوجل مابس. النتيجة أيضا عن طريق خوارزمية جوجل مابس يختار لك رحلة مميزة نموذجية بناء على الكرة وأقصر مسافة، ويقوم برسم خط أزرق بين المدينتين، في حين أن مسار الرحلة ليس كذلك إطلاقا. على الواقع بالبحث عن رحلات الطيران يوهانسبورغ إلى أوكلاند نلاحظ أن الخطوط الجوية المتوفرة لهذه الرحلة هي الخطوط الإماراتية، القطرية ذهابا والإماراتية إيابا، الخطوط السنغافورية، الخطوط القطرية، سنغافورية ذهابا وإماراتية إيابا، إماراتية ذهابا قطرية إيابا، سنغافورية ذهابا قطرية إيابا. لنختار الخطوط القطرية، فالإماراتية والقطرية لن يختلفا كثيرا عن بعضهما. ظهر عندنا الآن خط سير الرحلة من يوهانسبورغ إلى أوكلاند عن طريق الخطوط القطرية. هناك موقف واحد في الدوحة، تنطلق الطائرة من يوهانسبورغ إلى الدوحة. نشاهد ذلك على الكرة الأرضية، يوهانسبورغ إلى الدوحة، ثم من الدوحة إلى أوكلاند، المجموع 20,000 كيلومتر. أليس من المنطق أن تكون الرحلة من يوهانسبورغ إلى أوكلاند بتوقف عند أستراليا أو عند مدغشقر؟ أليس من المنطق أن تكون الخطوط الأسترالية توفر رحلة بين هاتين المدينتين؟ هل ترون هذه الرحلة منطقية بمقدار 20,000 كيلومتر؟ نحسب الرحلة المباشرة إن كانت هناك رحلة مباشرة، أي الفارق 8,000 كيلومتر. هذا لا يمثل أي منطق على الكرة، لكن تزول الغرابة ويزول العجب عندما نطبق ذلك على الخارطة المسطحة. لننتقل إليها. يوهانسبورغ في جنوب أفريقيا هنا إلى الدوحة هنا، هذا الموقف الأول، ثم من الدوحة إلى أوكلاند. هل تلاحظون كيف أن الرحلة تسير على مسار ثابت مستقيم؟ ولا توجد خطوط الأسترالية في هذه الرحلة لأن أستراليا لا تقع بين المدينتين، فليس من المنطق أن تكون أستراليا لها خط رحلة بين هاتين المدينتين. أما قطر وكذلك الإمارات فالأمر هنا منطقي جدا، أمر غير منطقي إطلاقا على نموذج الكرة. مثالنا الرابع الآن، وهي مجرد أمثلة لرحلات جوية بين بعض مدن جنوب خط الاستواء، لنريكم أن الكرة الأرضية غير منطقية على الإطلاق. نختار الآن مدينتين، سانتياغو في الأرجنتين إلى ويلينغتون في نيوزيلندا، لنرى ماذا يخرج معنا في هذه الرحلة. نختار الخيار الأول من مطار سانتياغو في الأرجنتين. التوقف الأول في هوستن في الولايات المتحدة الأمريكية، لنرى على خارطة الأرض الكروية من سانتياغو
إلى هاوستن. هذا التوقف الأول. هل يبدو لكم الأمر منطقيا؟ هل هذه الرحلة توافق المنطق؟ ينتقل من سانتياغو جنوب خط الاستواء إلى هاوستن في الولايات المتحدة الأمريكية شمال خط الاستواء. كل هذه المسافة تقطعها 7400 كيلومتر. ثم المحطة الثانية من هاوستن إلى لوس أنجلوس. انتقال إلى لوس أنجلوس. والغريب أنها انتقلت إلى منطقة جهة الشمال الغربي. كان بالإمكان اختيار كاليفورنيا أو سان دييغو، فالرحلة ستنتقل إلى نيوزيلندا في الجنوب الغربي. ثم الموقف الثالث من لوس أنجلوس إلى أوكلاند، ومنه إلى ويلينغتون. أوكلاند، وهذا منطقي، ثم ويلينغتون. هذه الرحلة من سانتياغو إلى ويلينغتون تقطع كل هذه المسافة. هل تبدو لكم هذه الرحلة منطقية؟ بالطبع لا. لكن إذا طبقنا هذه الرحلة على الأرض المسطحة أو خارطة الأرض المسطحة، عندها نعرف السبب، وأعني بذلك نعرف سبب عدم منطقيتها على الكرة. نبدأ بسانتياغو إلى هاوستن. هنا سانتياغو إلى هاوستن بالولايات المتحدة الأمريكية، ثم إلى لوس أنجلوس. إلى الآن يبدو الأمر منطقيا، فخط سير الرحلة مستقيم. ومن لوس أنجلوس إلى أوكلاند، هنا أوكلاند، ومن أوكلاند إلى ويلينغتون. هنا تكتمل الرحلة. هل ترون الرحلة في حالتنا هذه 3 مواقف على الكرة؟ تفضلوا. الرحلة التي من المفروض أن تكون مباشرة أصبحت بهذا الشكل، لكن العجب يزول عند معرفة أن الرحلة بهذا الشكل المستقيم. إذن اخترنا لكم 4 رحلات، وكلها بين مدن من المفترض أن تكون بالمنطق مباشرة، أو على الأقل في مواقف تمر هذه الرحلة عبرها. قد يقول قائل: التوقف في المدن البعيدة لأن المدينتين بينهما محيط كبير. لنقس المسافة بين الساحلين. المسافة تقارب 8000 كيلومتر، لكن عندما نعلم أن هناك رحلات مباشرة تقطع مسافة تقارب هذه المسافة بين الساحلين، مثال ذلك رحلة من كولومبيا، وبالتحديد من مدينة بوغوتا، إلى فرانكفورت بألمانيا. هل تعلم أن هذه الرحلة مباشرة ودون توقف؟ لنرى. نون ستوب بخطوط طيران لوفتهانزا. لنقص المسافة بين الساحل والساحل 7200 كيلومتر، ورغم ذلك تمت الرحلة مباشرة ودون توقف. عند التأمل نرى أن هذه هي الخارطة الواقعية، وهكذا هي تنظيم القارات على أرضنا، وهي مسطحة ممهدة لا تدور ولا تطير في الفضاء كما أوهمونا. فقد ألهونا بكرة نلعب بها، واحتفظوا بالعلم الحقيقي التجريبي الواقعي لتكون لديهم القوة. فالعلم قوة، لكن العلم التجريبي الواقعي. أما ما علمونا إياه فكثير منه غث وسمين، وعلم مدسوس وكذب. ومن ذلك نظرية التطور. وأخيرا أود التنبيه على أن خريطة جليسون ليست دقيقة 100%، فالخريطة يمكن اعتبارها محاكاة لأرضنا، لكنها غير دقيقة من حيث قياس المسافات بين المدن والقارات، لكنها إسقاط واقعي ومنطقي لأرضنا المسطحة، وذلك لأن الخريطة مضى عليها أكثر من قرن، ولا يعول عليها في تحديد المسافات بدقة. كما أود ذكر أنه توفرت في الماضي بعض الرحلات المباشرة
بين بعض دول الجنوب، كرحلة بين سانتياغو وسيدني، أو رحلة بين سيدني والأرجنتين. لكن هذه الرحلات كانت محدودة وتوقفت تماما، وذلك لخطورتها، كما صرح بذلك أحد الطيارين أثناء قيادته للرحلة، إضافة إلى أنهم كانوا يحلقون بطائرات رباعية المحركات كي يستطيعوا قطع الرحلة بأمان، بخلاف طائرات رحلات المدن الشمالية، والتي تستخدم في أغلب الأحيان طائرات ثنائية المحركات. وهذا يزيد تأكيدا على أن نموذج الكرة غير واقعي ولا منطقي، وإلا لتوفرت تلك الرحلات باستمرار وبصورة طبيعية. وما النموذج الكروي إلا إسقاط كروي لأرض مسطحة ثابتة لا تتحرك. ولمن أراد التثبت مما عرضناه في هذا الفيديو، تجدون أسفل الفيديو بالوصف روابط لتحميل خريطتي جليسون والمعدلة عنها بجودة عالية، وكذلك روابط مواقع البحث عن رحلات الطيران. وترقبوا الفيديو القادم، والذي ينفي تماما وجود أي انحناء للأرض. دمتم في أمان الله وحفظه. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.